سلام المسيح، أنا مارلين من سوريا، من الحسكة، بنت من بنات كنيسة الرب، رعيتنا أمنا ماجي خزام. أنا مع أمنا باستبدال لفظ الله بالإله، لأنه الله مو معبودنا ولا إلهنا. إلهنا هو الرب أبو ربنا يسوع المسيح. سلام المسيح، أنا إيهاب من سوريا، مع الأم ماجي خزام بحذف لفظ الله من الكتاب المقدس واستبداله بلفظ الرب الإله اللي هو أبو ربنا يسوع المسيح، واللي عرف عن حاله بأسفار كتيرة بالعهد القديم على أنه هو اسمه يهوه. ومشكورين على تصوير وتسجيل الكتاب المقدس. سلام المسيح، أنا رنا من العراق، كنت من الطائفة الكاثوليكية، حاليا أنا بنت كنيسة الرب وأتبع الرب يسوع فقط. أكيد أنا مع أمنا ماجي خزام بحذف لفظ الله من كتابنا المقدس، لأنه الله مو إلهنا ولا رح يكون إلهنا. سلام الرب يسوع المسيح، أنا وئام من سوريا، من خلفية أرثوذكس. أنا مع الأم ماجي خزام بتصحيح لفظ الله بكتابنا المقدس. إلهنا هو أبو ربنا يسوع المسيح. إلهنا هو اللي عطانا عهد جديد، عهد النعمة بيسوع المسيح، اللي حمل خطايانا على الصليب وبقيامته عطانا الحياة الأبدية. سلام المسيح، أنا جورجوس عوض من سوريا. أنا كانت طائفتي أرثوذكس، وأنا الفضل لربنا هلأ ابن كنيسة الرب. أنا مع الأم ماجي بحذف لفظ الله من الكتاب المقدس، لأنه تم إدخاله، نحن ما كنا بنعرف هالشي. بشكر ربنا عليك يا أمنا، نحن معك لحين مجيء الرب، آمين.